بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم عن أدوية الكحة النهاردة، وهتكلم كمان عن الأنتي هيستامينكس أنواعها في الأطفال، وهتكلم كمان عن الديكونجستانت في الأطفال. فنبدأ بأول جزء من الدرس اللي هو الكف. ممكن نقول عليها الكف بريباريشنز، أو اللي هي الأدوية الكحة. أدوية الكحة في الأطفال، مفيش طفل ما بيكحش مع أي دور انفكشن أو أي سواء فيرال بكتيريال، وغالبا بيكون مع الفيروس. ودايما ما بنيجي نسأل كده سؤال في الهيستوري: هي كحة ببلغم ولا كحة دراي، كحة ناشفة؟ وعلى أساسها بنبدأ نحدد الدواء المناسب للطفل. فخلينا نبدأ بالكحة البرودكتيف، أو اللي هي بنقول عليها الكحة اللي ببلغم. طبعا الأدوية بتنقسم لنوعين: في أدوية هيربال وفي أدوية كيميكال. حلو. في أدوية هيربال وفي أدوية كيميكال. خلينا نقول كده بس عشان تبقى الدنيا باينة. طيب، بالنسبة بقى للأدوية الهيربال ينصح بيها للطفل اللي هو الأقل من سنتين. طول ما الطفل أقل من سنتين ينصح إن أنا أدي أدوية هيربال. خلاص كده. طيب، إيه الأدوية الهيربال اللي عندنا؟ الأعشاب اللي هي ممكن ما بتأثرش على مدى وعي الطفل ولا بتنيمه والحاجات دي كلها، اللي هي في عندنا أشهرها الجوافة، وفي بلسم، في بقى اللي هو معروف قوي ايفي برومت والبرونشيكم. ماشي، الاتنين دول مميزين جدا في العيلة دي، برونشيكم وايفي برومت. ولكن البرونشيكم بيتاخد بعد السنتين، مع انه اعشاب اهوت، والايفي برومت معاك على طول. خلاص. طيب، ده جرعته ايه وجرعته ايه؟ خلينا نحدد حاجة كده: تلت الوزن 3 مرات يوميا. خلاص، او تدي معلقة وخلاص، يعني ممكن تدي معلقة او 5 سنتي 3 مرات في اليوم وخلاص. تمام. طيب، ده بالنسبة للهيربال. الأدوية الهيربال في الكحة اللي هي ببلغم: الجوافة، البلسم، والإيفابرونت والبرونشيكوم، ودول أشهر اتنين. طيب، لو هتدي حاجة كيميكال بقى، بتبدأ تشوف هي ايه أسباب الكحة اللي ببلغم. الكحة اللي ببلغم إن في انفكشن بدأ يعمل، الجسم بدأ يرياكت معاه وبدأ يطلع لي ميوكس، صح؟ الميوكس ده بدأ يقفل على الشعب الهوائية، وبالتالي بقى فيه برونكو كونستريكشن. طيب، أنا وظيفتي إيه دلوقتي؟ أنا عايز دواء يعمل لي برونكو دايلاتيشن، يفتح الهواء ويدوب البلغم ويطلعه، يبقى فيه ميوكو ليتكس، ويطلع البلغم ده يبقى فيه اكسبكتورانت. حلو. طيب، في لكل دول دواء لوحده. يعني مثلا لو انا عايز اعمل برونكو دايلاتيشن مثلا، شايف ان المشكله فيه سبازم اكتر، فانا عايز اعمل برونكو دايلاتيشن. خلاص، فليها ادويه. في ادويه برضو تنفع اكسبكتورانت لوحدها، ولكن غالبا بيكون الاكسبكتورانت ده يا اما مع البرونكو دايليتور، يا اما يكون اكسبكتورانت مع الميوكوليتكس. خلاص كده. تمام. فخلينا دلوقتي في حاجه يعني اول حاجه: ايه الحاجه اللي بتعمل برونكو دايليتور او برونكو دايلاتيشن؟ اللي هي الادويه اللي بياخدوها بتوع الازمه: السلبوتامول. شكل مين بقى؟ عيله السلبوتامول شكل الفينتولين. خلاص. الفينتولين شراب بتدي للطفل تلت الوزن 3 مرات في اليوم. ماشي. طيب، في غير الفينتولين عيلة تانية، عيلة التريبيوتالين اللي هي الإيرونيل شراب، وده مشهور جدا. إيروني الإيرو ثواني كده حضرتك، معلش. إيرونيل. الإيرونيل شراب ده بيتاخد قد إيه منه؟ يتاخد برضو ممكن نقول في حدود ربع الوزن 3 مرات. طب لو أنا هديله ربع الوزن 3 مرات بس، الأدوية اللي هي البرونكو دايليتور دي أو عموما البيتا أجونست دي بتتاخد بعد سنة. خلاص. مشهورة جدا إنها بتعمل تريمورز. خلاص كده. بتتاخد بعد إيه؟ بعد سنة. طيب، افرض بقى أنا عايز أستخدم برونكو دايليتور مع الاكسبكتورانت، يعني عايزه ايه؟ عايز استخدم اكسبكتورانت كده مع البرونكو دايليتور. في حاجه اسمها فينتولين اكسبكتورانت، دواء اسمه فينتولين اكسبكتورانت. خلاص كده. او حاجه اسمها البرونكو فينت. خلاص.
دي حاجة برونكو دايليتور، وفي نفس الوقت تنفع ك سبيكترونت وبرونكو دايليتور في نفس الوقت. خلاص، ونفس الجرعة ربع الوزن 3 مرات. طيب أنا قلنا مفيش حاجة اكسبكترانت لوحدها، لازم توسع الأول أو تدوب الأول وبعد كده توسع. فأنا ممكن أحط حاجة اكسبكترانت مع الميوكوليتيك، يعني زي مين بقى؟ زي الأولفنت. على فكرة الأولفنت شراب فيه جزء كمان برونكو دايليتور، فهو الدواء المثالي في موضوع الكحة البرودكتيف دي، في مجموعة الكحة البرودكتيف دي. جرعته ايه؟ جرعته تلت الوزن 3 مرات يوميا. ماشي. في حاجة غير الأولفنت؟ في حاجة غير الأولفنت، اللي هي الأمبروكسول شراب. ولكن أمبروكسول شرابها جرعته رخمة شوية، يعني بيقولك من 6 شهور لحد سنة عايزين 2.5 سنتي مرتين في اليوم، ومن سنة ل5 سنين عايزين 2.5 سنتي 3 مرات، وأكتر من 5 سنين عايزين 3.5 سنتي 3 مرات. ففكك منه، مش عايزينه أصلا. احنا ممكن ندي أولفنت يغني عنه تلت الوزن 3 مرات وخلاص. حلو. طيب. عندنا دواء اسمه أوبليكس. أوبليكس ده أصلا للكحة اللي برضو اللي هي البرودكتيف. هو عبارة عن في أنتي هيستامينيك. ماشي. بينشف السكريشن شوية، وإكسبكتورانت ويخرجها. خلاص. هو أصلا دواء ما تفهمش، هو تركيبته غريبة كده، أصلا حاجات عكس بعضها، بس تحس إنه بيشتغل وإفكتيف يعني. فهو جرعته تلت الوزن 3 مرات. يبقى أنا إيه الدواء المثالي؟ لو طفل أقل من سنتين خلاص أنا هديله حاجة في الأعشاب دي، وأهمها مين؟ الإيفي برونت برونشيكوم ده بعد سنتين، وده تلت الوزن 3 مرات. الكيميكال أحسن دواء هديه في البرودكتيف كاف هو الأولفنت، هو المثالي، تلت الوزن 3 مرات. حلو. طيب أنا عايز أرجع أدي حاجة بقى للكحة الناشفة اللي هي الدراي كاف. بص، الدراي كاف برضو في حاجة هيربال وحاجة كيميكال. أول حاجة بالنسبة للهيربال، الهيربال برضو قبل سنتين، يعني قبل سنتين ادي هيربال دايما. شكل مين؟ حاجة اسمها سينا دراي، وهي حاجات مش مشهورة قوي بس يعني لازم نقولها. الفيولين شراب ده مشهور برضه، ده مشهور. جرعته ايه؟ تلت الوزن 3 مرات. حلو. طيب الطفل عدى السن وده غالبا بقى كحة ناشفة، يبقى بندي حاجة ايه؟ ندي حاجة كيميكال. أشهر حاجة بقى هو التاسيستوب. تاسيستوب اللي هو انتي تصف بقى، طبعا حاجة بتوقف الكحة الناشفة. بالنسبة للبرودكتيف كوف ما بنديش غالبا الأدوية اللي هي بتاعة الكحة البرودكتيف دي بالليل أو قبل ما ينام على طول. ليه؟ لأن الحاجات دي بتعمل ستيمولانت أصلا للبلغم. نعرف الأم برضو إن ابنك هيكح. طب ليه؟ لأن هي أصلا بتعمل ستيميوليشن للكاف سنتر عشان يبدأ يطلع البلغم ده. ما البلغم ده مش هيطلع لوحده كده، لازم تكح عشان يخرج. حلو. طيب انا عايز اديله بقى حاجه قبل ما ينام على طول عشان اوقف الكحه ويعرف ينام. ممكن تديله ده تاس ستوب ده جرعته خمس الوزن 3 مرات. حلو. يبقى انت لو هتحفظ دواء في الكيميكال بس احفظ التاس ستوب، هو خمس الوزن 3 مرات. في بقى حاجه اسمها كوديلار، في أو التوسكان والنوتوسيل وكده. خلاص. طيب في برضو البوس، في البوس للكحه، في البوس للكحه النشف. حلو. يبقى عشان الدنيا ما تتلخبطش معانا، هتكتب حاجة هيربال هو الألفيولين شراب تلت الوزن 3 مرات. أما هتكتب حاجة كيميكال هو التاس ستوب ده أحسنهم خمس الوزن 3 مرات. الواد مش بياخد حاجة بالفم أو كده. على فكرة التاس ستوب زي ما احنا قلنا لسه قايلين من شوية، ممكن نديه في الكحة اللي هي بلغم، بس امتى؟ قبل النوم على طول، علشان أهدي الكحة معاه وقت ما يجي ينام. يبقى انت بتكتب الروجيتا، تكتب حاجة البرودكتيف براحتك 3 مرات في اليوم، لكن قبل ما ينام ياخد التاس ستوب ده. طب لبوس للكحة الناشفة، في لبوس بالنسبة للكاف سيد، الكاف سيد تاني بنقول في منه انفانت وفي منه للتشايلد. لو هو انفانت هناخد منه لبوسة مرة واحدة. طب لو هو تشايلد هندي ايه؟ لبوسة كل 12 سنة. حلو. طيب
ده بالنسبة للكاف سيد لبوز. طيب في بعض الحالات الكحة الشديدة بنبدأ نكتب حاجة فيها كورتيزون أو البريدزينولون، اللي هو البريتسول شراب. بريتسول شراب جرعته ايه بقى؟ جرعته تلت الوزن، 3 مرات. اخرك امتى؟ اخرك 5 ايام بس. دي في بعض حالات الكحة الشديدة اللي ما بتقفش يكتبوا البريتسول. في ناس بتكتب الفينادون، بس الفينادون قوي قوي. البريتسول يعني ايه؟ حاجة مناسبة للطفل وكده. حلو. شايف كده احنا يعتبر لخصناها. لبوس للكحة عرفناها، لبوسة مرة واحدة لو انفنت، لبوسة كل 12 ساعة لو تشايلد. وعرفنا الكحة الناشفة ممكن نكتب فيها ايه؟ تستوب، كحة ما بتقفش، وهكذا. طيب عايز اتكلم بقى عن تاني جزء في الدرس النهارده، اللي هو بنسميه هنتكلم على الانتي هيستامينيك. وما اجي اتكلم في الانتي هيستامينيك بتكلم على حسب السن شويه. فبقول في اول 6 شهور الطفل مش مسموح ان هو يتكتب له حاجه في الحساسيه خالص غير الفينستين نقط. الفينستيل هو آمن من أول يوم في عمر الطفل، بديله نقطة لكل كيلو مرة واحدة في اليوم. خلاص ده آمن من أول يوم. طيب من بعد 6 شهور ممكن أكتب له إيه؟ أكتب له حاجة من السكند جنريشن، وتعتبر هي اللي هتكمل معاه على طول. ويوم ما تلجأ لمضاد حساسية تلجأ للغالي. هو ده اسمه الغالي علينا، اسمه زيرتك. في منه نقط وفي منه شراب، في منه نقط وفي منه شراب. ماشي. طيب النقط معاك ربع قطارة في اليوم من 6 شهور لحد سنة. بتدي ربع ايه؟ ربع قطارة في اليوم. حلو. طيب انا عايز اكمل على طول بالزرتك ده، انا عايز اعرف الزرتك ده اكتبه على طول. فنحفظ الجرعة بتاعته بقى. طب لو معاك من سنة ل5 سنين، معاك سنة ل5 سنين تبدأ تديله الشراب بقى، مفيش مشكلة. الشراب تديله قد ايه؟ تديله 5 سنتي مرة في اليوم. حلو. مرة واحدة في اليوم، مرة واحدة. غالبا مضادات الحساسية بتاخد مرة واحدة أصلا. بس هو لو عنده دور بقى شديد شوية أو كده، وهنعرف بقى إمتى بنستخدم مضادات الحساسية وإيه مثلا كومن كولد والحاجات دي، نبدأ نستخدمه كذا مرة بقى. 5 سنين ل12 سنة أقوم كاتب ال5 سنتي دول مرتين. حلو. طيب في حاجة غير الزرتك. الزرتك ده يعتبر سكند جينيريشن. اه طبعا في التلفاست، ولكن التلفاست يكتب بعد سنة. خلاص بعد سنة. خلاص كده. طيب وفي ناس كمان بتقول إن هو بعد سنتين، فبيكتب 5 سنتي كل 12 ساعة أو مرتين يوميا. خلاص ما تيجي تكتب تلفاظ يكتب مرتين يوميا، 5 سنتي مرتين في اليوم. خلاص يبقى احنا عارفين كذا دواء هوت يظبطوا لنا الدنيا يعني. خلاص. طيب عايزة حاجة أو دور فعال في الحساسية هو الفينادون. خلاص كده الفينادون والأبيدون شراب والحاجات دي بتتكتب في الحساسية. دول جرعتهم برضو تلت الوزن، 3 مرات في اليوم. وده بيستخدم لمدة 5 أيام فقط. حلو. بالنسبة بقى ديت كانت بالنسبة لمضادات الحساسية. طيب هنبدأ نتكلم دلوقتي عن الديكونجستنت. الديكونجستنت عندنا ما يبقى فيه واحد عنده رشح شديد شوية وهكذا، تبدأ تديله إما حاجة لوكال أو حاجة سيستميك. حاجة في مكان مثلا الرشح ده في مناخيره مثلا، أو تدي حاجة سيستميك عشان تبقى فعال إيه؟ فعال أكتر. خلاص. طيب على حسب سن الطفل بتبدأ تدي الحاجة اللوكال دي. يعني مثلا لو الطفل ده هو لسه انفنت، كان انفنت، بتبدأ بس يعني ايه، عنده شوية رشح وكده. سبحان الله هو انفنت كده الرشح ما بيبقاش شديد قوي او حاجة. فبتبدأ تديله حاجة بس زي صلاين كده تعقم له بها مناخيره، فبيسموها اوتروفين او لايس. ودي هي المسموح له بس، لايس اور اوتروفين. اوتروفين اللي هي بقى بيبي صلاين. ماشي. دي حاجة بس يا دوبك بتعمل ايه اصلا، هي نورمال صلاين كده. بتبدأ ايه، تفتح له مناخيره بس يعرف ياخد هوا وكده. خلاص كده. ماشي. ودي بتاخد منها نقطة أو نقطتين، نقطة أو نقطتين قبل الإيه، قبل الرضاعة. خلاص كده يعني على مدار اليوم كده 4 مرات بيرضع، مثلا 4 مرات في اليوم. فبنقول إن هو نقطة أو نقطتين قبل الإيه، قبل الرضاعة. طب ده لو ولد إنفانت كبر شوية بقى، بدأ
يبقى تشايلد مع كل مرحلة الطفولة سوري. فبنقول إن في اتروفين. الاتروفين اللي هو بتاع بقى الايه التشايلد العادي خالص ده، نزل دروبس خالص، بس بيبقى بقى لها اسم كده، اتروفين تقريبا اللي هي بيدياتريك، يعني نزل دروبس، وده بتبدأ تديله منه نقطة أو نقطتين في كل أنف، يعني مرتين يوميا، واخرك 5 ايام. ماشي، نبه الام على الحته دي قوي، لانه بيحصل اتروفي في الجلوكوزا بعد ما يبدا يستخدمها لفتره طويله. خلاص كده. طيب كده انا خلصت اللوكال، يبقى الواد عدى خلاص مرحله الانفانسي، خلاص يبقى نبدا ندي الاتروفين اللي هي بيدياتريك. طيب عايز اتكلم بقى لو كان الموضوع شديد سيستميك، فبتبدا تدي سيستميك دي كونجستنت. هذا طبعا في حاجة غير الاتروفين، واحنا عايزين نحفظ ده واحد وخلاص، ممكن نحفظ ده واحد وخلاص، بس افرض الاتروفين جت في يوم من الايام ونقصته، هكتب حاجة اسمها افرين، في حاجة اسمها اوكزيميت. تمام. طيب بالنسبة بقى للسيستميك دي كونجستنت، طفل عدى السنة، مسموح لي ان انا اكتب له، مع ان الجايد لاينز ما بتقولش كده، ولكن في البراكتس بيكتبوه، ما بيحصلش منه مشاكل الحمد لله يعني. ولكن حذاري الطفل يكون أزماتيك، وتكتب له سيستميك دي كونجستنت، بيحتوي على مضادات حساسية كتير، وبالتالي ما بتستخدمش في البرونكيال أزمة، هتزود الأزمة. ماشي. عندنا 3 حاجات بيزودوا الأزمة: السيستميك دي كونجستنت، الاتنين الان سيدز، وعلى فكرة الانتي هيستامينيك برضو بتزود. احنا اصلا ما بنديش انتي سيستميك دي كونجستنت عشان بيحتوي على انتي هيستامينيك كتير. ليه؟ لان الانتي هيستامينيك بتنشف السكريشن شوية، وبالتالي هتزود موضوع الأزمة. احنا عايزين في الأزمة عايزين نخرج السكريشن دي كلها. خلاص. طيب بالنسبة بقى للسيستميك دي كونجستنت، عندنا شكل شكل الكونجستال، الساين اب، وهكذا. خلاص كده. غير مسموح بقى بالفلوستوب ونوت فلو والراينومول والحاجات دي كلها، خلاص ما ينفعش ما نكتبهمش. غير مسموح بها غير بعد 12 غير بعد 12 سنة. طيب الكونجستال، انا اعرف مثلا الكونجستال واعرف الساين اب مثلا. لو طفل سنة لحد سنتين نكتب اقل حاجة، اقل جرعة فيها سنة لحد سنتين يبقى 2 سنتي كل 12 ساعة. حلو. طيب طفل بقى عدى السنتين لحد 6 سنين، يعني لحد أولى ابتدائي، يبدأ ياخد ال3 سنتي كل 12 ساعة. كبر بقى عن أولى ابتدائي وبدأ يخش تانية ابتدائي، خلاص اكتب له 4 سنتي كل 8 ساعات. شفت بقى؟ يبقى جرعتها رخمة ليه؟ طب هو ليه حدد لكل فترة هنا أكتر من 6 سنين؟ تمام. لا، خلينا نظبطها كده. يبقى هنا من سنتين، من 2 لحد 6، من سنتين لحد 6 سنين 3 سنتي كل 12 ساعة. طيب افرض بقى من 6 سنين، عدى خلاص يعني، بقى أكبر من 6 سنين، خلاص ادى 4 سنتي كل 8 ساعات. خلاص شادين أوي في الجرعة. ليه؟ لأن هو أصلا مفروض الصح إن هو بيتكتب من بعد أصلا، في كلام بيقول من بعد 12 سنة، يعني فاهم اللي هو فما يتاخدش عليه غير لما تكون الحالة سيفير جدا يعني. خلاص من سنة سنتين 2، أولى ابتدائي 3 سنتي، عدى أولى ابتدائي ب4 سنتي بس كل 8 ساعات، يبدأ شوية ياخد بكمية أكبر شوية. دي كانت التي كونجستنت اللي احنا نعرفهم، كونجستال والسن. في الدروس الجاية إن شاء الله هتكلم بقى سواء على الالرجيك راينيتس، على كومون كولد، على الساينوسايتس، الحاجات دي كلها هستخدمها، سواء انت يستهلك دي كونجستنت، الكاف بريبريشن. فلازم كنا نحضر الأدوية دي الأول، علشان بعد كده يعني يا دوبك نكتب الأعراض وإزاي نشخصها، والأدوية نبقى احنا عارفينها. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة